اللهم اجعل نطقنا ذكرا، وصمتنا فكرا، ونظرنا عبرا، ولا تجعلنا ممن أطال الأمل وأساء العمل وأكثر الجدل، واجعلنا ممن سمع الحكمة فوعى، وسمع القرآن فدنا، واتبع الصراط فنجا. يا مجيب الدعاء نسألك عيش الشهداء والرضا بالقضاء. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.